joueurs là normalement على بالهم بلي حنا شغل شحال قاطعين من الكيلومتر، شحال مبدلين من البلاد هكذا. لو جا الشعب هذا على جال les supporters، normalement ولا غير ماشي ال gazon يطير، normalement ال goudron يشعل فيه النار، فاهم؟ ايه، هو الماتش اللي راهو جاي تاع بوركينا فاسو هذا normalement صعيب، mais ولا غير نقدروا نديباسيوهم ونديباسيو les autres ثاني. الماتش الجاي مع بوركينا فاسو راه ماتش مصيري، والحاجة اللي مطلوبه هي الفوز، الفوز ثم الفوز. لذا نطلب من الناخب الوطني يشوف كيفاش يعدل التكتيك تاعو، يطلب اي مجهود يقدر يديرو باش نفوزوا بهذه المقابله، لانها مقابله مصيريه. بطبيعة الحال هنا بعد الاستراحة يعني واخذ وقت، يعني عرفنا باللي يعني كنا مصادمين بعد اللقاء، ولكن بعد خذينا راحة لازم نوقفوا معاهم، ولازم الفوز امام بوركينا باش يتعاود تولي الروح هكذا، باش نعاود القطار ياخذ السكة تاعو هكذا، باش ان شاء الله الامل الجزائرية كلها باش يعني ان شاء الله ناخذوا مرتبه مشرفه، سواء la finale ولا demi-finale، اخر كما يقولوا مرتبه ونصف النهائي. متفائلين خير ان شاء الله، وان شاء الله رانا نوقفوا معاهم باش يكونوا ان شاء الله يعطوا يعني يكون لقاء كبير. كاين بعض النقائص، ولكن احنا نتمناو ان شاء الله من الفريق الوطني هذه يدير نتيجه، لاننا اليوم كان على بالك دير تقطع مسافات كبيرة باش تناصر الفريق، ولكن احنا ماذا بينا نخرج نروحوا ندوا الكاس، ماشي باش نكاليفو، احنا ماذا بينا ندوا الكاس كما ديناه في 2019 ان شاء الله. يا خويا ان شاء الله كيما حنا شقينا 4000 كيلومتر في السماء، كيما يقول لك ربي يكون معنا ان شاء الله، يكونوا رجال ويحتى نكاليفيونا ان شاء الله هذه. مباراة صعبة في أجواء مناخية صعبة نوعا ما مقارنة بالمباراة السابقة. راح يكون اندفاع بدني كبير، خاصة المنتخب البوركينابي. لاحظنا في المباراة الماضية انخفاض رهيب في المستوى البدني للاعبين. إن شاء الله يداركوا هذه الأخطاء ويكونوا مركزين مليح وباه يفرحونا إن شاء الله والفوز بالمباراة. الشعب كامل راه موراكم. ماتش جاي، نعلم انه ماتش صعب ضد منتخب بوركينا فاسو. كذلك راح يكون في الوقت شوي صعيب، ولكن عندنا ثقة فيكم، فرحونا ما تخيبوناش، كحلوش نجيبوها ان شاء الله. 1 2 3 viva l'Algérie. ان شاء الله يكونوا في المستوى، surtout المقابلة الماضية نسوها تماما وندخلوا في المقابلة ان شاء الله في هذه الجاية والمستقبليه ان شاء الله، ونتاهلوا الى الادوار القادمة ان شاء الله. ان شاء الله المقابلة راح تكون يعني نبينوا الصورة الحقيقية تاع اللاعبين تاعنا ويحققوا نتيجة. message المنتخب الوطني يا خويا، ان شاء الله ربي يكون معهم ويفرحونا هيا بربي، ان شاء الله يفرحونا وحنا رانا معهم والشعب الجزائري كاع راه معهم، وان شاء الله فيها résultat شاب، انا ندور ربي على كل حال. باش نقول لهم هذا هو الماتش اللي لازم يربحوه، au moins كي يربحوا هاد بوركينا واسمهم هذوك بوركينا فاسو، يربحوه يولوا عندهم 4 points، بوركينا فاسو تولي عندهم 3 points. ان شاء الله bon courage، رانا جينا هنا على جالكم، رانا نشجعوكم، رانا معاكم à fond، على بالنا بلي نتوما قدها، وان شاء الله نربحوا هاد la coupe، و bon courage لكامل اللاعبين المنتخب الوطني.